وانا مستعد والله العظيم قدام الكل اي شيء غلط اتحاسب عليه. اذا يوم من الايام مسوي انا فد شيء غلط اتحاسب عليه قدام الكل. دزولي شنو الشيء اللي مسويه غلط. اني لحقتون على هذا ال cosmetic؟ ترى قطع الاعناق ولا قطع الارزاق. ما اقول غير بس حسبي الله ونعم الوكيل. والناس اللي معلقين اللي فد مرة تطعن، يعني انت لا شايفني لا تعرفني لا حاكي وياي، ليش هاي هذا التسقيط ليش؟ طبيت على حساباتهم والله العظيم ناس مرتبه وشهادات وواعين مبينين. هيش تعليقاتكم؟ مع الاسف والله. قاعد تحبني؟ مليون والله احبك والله. اخاف ما تحبني، اخاف كذاب. والله انت وغيم علي والله. لا انا اريد بس انا تحبني. زين يا تحب اكثر غيم لو انا؟ اثنينكم والله. اخاف ما تحبني، شو مبين كذاب. متابعك والله متابعك. لا ما كذاب. والله متابعك. تحبني؟ اي والله. بوسه. لك أكثر الذكريات العظيمة بحياتنا تصنعها أماكن خاصة، أماكن تعودنا نروح لها ويا ناسنا اللي نحبهم وتعودنا نكون بيها سعداء.